اليوم وصفتنا اوريو ماج كيك بدقيقة واحدة بس بالمايكروويف. رح يكون عنا جاهز بهيدا المنظر يلي بشهي. تابعوني للآخر لتعرفوا كيف طلعت معنا بهيدا الطريقة وبهيدا الشكل. أول شي عندي هون الطحين، رح أخلطهم مع السكر. أكيد كل المقادير رح تشوفوها تحت الفيديو بصندوق الوصف. وعندي هون بيكنج باودر ورشة ملح ورشة فانيليا، رح احطهم كمان ورح اخلطهم بالشريط لحتى يختلطوا معنا. خاصة بدي البيكنج باودر يختلط معي كتير منيح بهيدا الشكل. هلأ رح اضيف عليه الزيت النباتي، وكمان رح ضيف معهم الحليب السائل. وهلا رح حرك كتير منيح لحتى تتكون عندي عجينة متماسكة. واذا لاحظناها شوي نشفت فينا بكل بساطة نزيد لها شوية حليب، بس هي رح تتماسك وما بحاجة لشي. بس حسب نوع الطحين يلي عم تستعملوه، اذا حسيتوا العجينة نشفت شوي معكن فيكن تزيدوا عليها شوية حليب سائل. رح ضلني عم حركها لحتى تصير عندي العجينة جاهزة بهيدا الشكل. هلا العجينة هيك صارت جاهزة، ما تعتلوا هم اذا شايفينها عم تلزق، بالعكس هيدي رح تعطينا قوام اطيب واطيب بس نحطها بالمايكروويف. هلا رح ضيف عليها عندي هون 2 اوريو مكسرين، ورح حرك كتير منيح لحتى تختلط معنا. فيكن تحطوا كمية الاوريو يلي بتحبوها، اذا ما حابين هالقد كمية فيكن تكسروا بسكوتة وحدة من الاوريو او اكتر فيكن تزيدوا. هلا هيدي العجينة صارت جاهزة. رح اخد اي كوب بدنا نحط فيه. انا عندي هون هيدا الكوب، رح فضي فيه عجينتنا، عجينة الكيك الاوريو، ولا اطيب من هيك. بنصحكن تجربوها وتعطوني رأيكن فيها. رح صبها بهيدا الشكل ورح حاول قد ما فيي زبطها بهيدا الشكل. هلا هيدا الكوب صار جاهز يفوت معنا على الميكروويف. رح احطه لمدة دقيقة واحدة بالميكروويف، ومن بعدها بنشوف كيف رح نقدمه سوا. من بعد دقيقة بالميكروويف صار عنا الماج بهيدا الشكل. شايفين كيف رفخت معنا الكيك؟ ما بخبركن ريحتها قديه طالعة بتشهي. هلا عندي هون شوية كريمة خفق، او حتى فيكن تستغنوا عنها، او حتى فيكن تحطوا بول بوظة كمان، ما في اي مشكلة. حبيت هيك شوي زينا على الوجه بشوية كريمة بهيدا الشكل، وحبيت كمان زينا بشوية اوريو على الوجه كمان تعطيها شكل حلو. وحبيت كمان حط معها وحدة بسكوي بهيدا الشكل. هيك بتكون وصفتنا لليوم خلصت. اطيب واسهل واسرع ماج كيك، اوريو ماج كيك، فيكن تحضروه بالبيت بثواني بيطلع عندكم اطيب كيك. انا بتمنى تكونوا حبيتوا الفيديو لليوم، واذا بعد ما اشتركتوا بالشانل ياريت تعملوا سبسكرايب ولايك، وكل الديتيلز رح تلاقوها تحت الفيديو بصندوق الوصف. وانا بشوفكم بوصفة بعد اطيب واطيب. ميرسي.